19 آذار 1974. فواز أبو شقرة، طالب علوم اقتصادية سنة ثالثة، الجامعة الأمريكية، العام الدراسي 73-74. 19 آذار 1974. إلى كل طالب ومعلم، إلى كل عامل وفلاح، إلى كل مواطن يؤمن بديمقراطية التعليم ووطنيته. 19 آذار 1974. إذا بدك فيك ما تسميها ثورة كبيرة، بس اللي واثقة منه إنه عم أعيش ثورة مع حالي بالأول. 19 آذار 1974. شرفت يا نيكسون بابا يا بتاع الووتر جيت، عملوا لك قيمة وسيمة سلاطين الفول والزيت. 19 آذار 1974. أنا بمثل بخطابي يمكن بشكل عام صوت كل فقير أو كل مضلل أو كل معتر مش واعي على سبب تعتيره. 19 آذار 1974. الطلاب كلهم مشوا معكم إياد، مشوا كلهم، هول الطلاب اللي بدكم تتخلوا عنهم من ورا 10%. هلا انتم على اساس 10% رح تروحوا تحرروا فلسطين من الايوبي. 19 آذار 1974.